دونك اليوم غادي نقترح عليكم واحد لا روسيت ديال سي دي ميني برغر افيك دو طون. اوكي. Bon, c'est-à-dire l'originalité ديالهم هي هاد لو بان في ميزون et en version mini. Exactement, bien sûr غادي نقدروا نعملوا القياسات اللي بغينا. Donc on peut faire des vraiment انا j'aime bien les mini c'est vraiment c'est comme des bouchées. Voilà, c'est des petites bouchées donc حتى كيجيو زوينين حتى في المنظر ديالهم et même حتى لو غو وكيجيو تري فوالا رطيبين ما كيعذبوش في التحضير. لا نو ساهلين غيكونوا بحجم كثير الكميه غتكون كثيره بنات ما كيفاش خممت شوف بالنسبه لهاد باغ اكزومبل حنا عندنا هنا اون روسيت بور 500 غرام دو فارين كتعطي ان بو بري انتر 15 جوسكا 25 بياس على حسب سا سي با بوكو فوالا سي با انورم دونك نص كيلو ديال الطحين فوالا كيلو ديال الطحين و ابري الا بغينا اكثر غادي اون فا دوبلي لي كونتيتي بيان سور زيد الماء زيد كي اكزاكتومون دونك نشوفوا لا روسيت. On y va. اوكي دونك بالنسبه لي زانغريديون غادي نحتاجوا نص كيلو ديال الطحين 25 غرام ديال الخميره ديال العجين ديال المعجنه 10 غرام ديال السكر هي تقريبا معلقه كبيره 5 غرام ديال الملحه دونك سي ليكيفالون دون بيتيت كويير 280 مليلتر ديال الحليب يكون شويه دافي 2 صفورات ديال البيض 100 غرام ديال الزبده تكون ماشي دايبه مي ا تمبيراتور امبيونت pour la dorure donc pour les burgers غادي نحتاجوا 2 jaunes d'œufs plus 2 cuillères à soupe de lait et on va mettre par-dessus. Alors là on peut faire ce qu'on a donc normalement les burgers traditionnels كنلقاو فوق منهم le sésame mais là on peut mettre des graines librena donc pavot les graines de courge de oui c'est fort tu aimes c'est vrai moi je trouve que c'est ça dépend des goûts voilà حتى les graines de tournesol المذاق عينك على المذاق يعني كثير انا كيجيني المذاق ديالها على حسب وي على حسب فوالا ابري سا ديبون دي غو باسكو هاد لي غرين كاملين ملي كندخلوهم الفران جو كرو كو غرين دو بافو هما اللي يبانوا لك حبه سوداء حيت هما سوداء وما فيهمش لوغو. لا حبه سوداء حاول فيها لوغو حبه سوداء فيها البافو نو ماشي سي با تري فور لو بافو ني با فور لي غرين دو جو سي با سمح لي دونك جو سي با سي سي هو هذيك بالعربيه انا الحبه السوداء هي وحبيبات الحبه السوداء هي لي غرين دو نيجيل فوالا لي غرين دو نيجيل سي فور exactement non plutôt كنعملو plutôt le pavot et tournesol aussi c'est très bon ديال الزريعه parce que ملي كطيب في الفران وكتحمر ça donne vraiment un goût vraiment زعما كتزيد في المذاق ديال داك الخبيزات. on peut aussi faire ديك les graines de courge ديال القرعه الزريعه ديال القرعه حتى في المنظر ديالهم on peut varier d'ailleurs ديك البيضه لا الزريعه ديال الكورج كتكون بريسك خضراء هي لا هي الزريعه البيضاء المالحه وي لا هذه القشره هذه القشره ما غاديش ديرها انا نسيت كنقول الزريعه البيضاء نو كتكون شويه فوالا خضراء ميله الخضوريه فوالا دونك بالنسبه لا غارنيتور غادي نحتاجوا 2 بواط دو طون او ناتوريل من الاحسن ما يكونش فيهم الزيت باش ما يجيوش مزيتين 4 ديال البيضات مسلوقين 3 à 4 cuillères à soupe de mayonnaise من الأحسن maison. Elle me regarde. شوف la mayonnaise c'est 5 minutes. مايونيز لا يعني مايونيز ما عنديش وهذه بوشي لابد. لا ولا بدا خصك ما كايناش ما عندنا اليوم. exactement ما إلا عملتي غير لو طون ما كايناش. لو طون et les œufs غادي يجيو ناشفين بزاف دونك 2 3 بزيت الطون. ديجا أنا قلت لك راه لو طون او ناتوريل ماشي بالزيت. الأحسن دونك لو طون ناتوريل اي دونك اون بواط دو مايس نقطروها من الماء اي لي فوي ديال السالاد فوالا دونك هادشي اللي غنحتاجو بالنسبه للمقادير ديالنا. طريقه التحضير فوالا بالنسبه للطريقه دونك بيان سور اون فا كومونسي باغ لي برغر دونك كنعملو دابور لا فارين اي لو سكر اي لو سيل ان روبو او لا ما عندناش لو روبو دونك في فوالا اناء باش نخلطوه كنخلطوهم مزيان من بعد كنعملوا داك الخميره ديالنا اون فا ليميتي ان بو دونك اون فا ليميتي وكنخلطوا عاوتاني دو نوفو دونك اون ميلونج بون واحد الطريقه خاصه ولكن زعما كتصدق مزيان دونك ابري كنطفيو داك الحليب ديالنا شويه وكنكبوه على الخليط هو والصفر ديال البيض داكوغ وكنعجنوها مزيان حتى كترجع لنا فريمون اون بول سي سكون ابل لو بان او لي
Oui, Yak. oui, les C'est pains un- burgers, c'est à peu près ces c'est pains. des Oui, pains au lait. ça se rapproche beaucoup à la recette les pains au lait. Exactement. Alors quand on a fini tout ça, la consistance ديال العجينه كيفاش خصها تكون؟ ما خصهاش تكون قاصحه بزاف. اوكي دونك مي بيان سور مي سي خصها تكون واحد العجينه اللي غادي نقدروا نشكلوها فوالا بيان. نتحكموا فيها وغادي فوالا بور لا المهم ما فاسوني تلصقش في اليد. سي سا ما خصهاش تلصق في اليد. دونك اوسي باسكو الا زدنا لها عاوتاني الطحين وقصاحت ابخي لي برغر كيجيو متقصين. متقصين. الوغ كو الا خليناها خصها تكون شويه رطبه مي اون ميم طون ماشي كولونت ماشي كتلصق. هي بهاد ستادير بهاد لي كونتيتي هادو افيك لو روبو اون فوا سا كومونس ا سو ديكولي دي بور صافي دونك كنعرفوا الا راه سي بون داكوغ دونك مازال ما ساليناش لي زانغريديون ديالنا ديال لي برغر دونك اون فوا خلطوا الخميره والحليب والبيض غادي نزيدوا عليها ابخي لو بور دونك لو بور غادي يبدا عاوتاني اون فا لانكوربوري بوتي ا بتي بور ذايبه ولا ماشي دايبه غير هي بكريمه على شكل température بحال بوماد فوالا سي سكون ابل بور بوماد دونك كندخلوه حتى هو اي اون فا كومونسي عاوتاني كتعرك مع داك الزبده حتى كتجمع et après donc on a une boule c'est vrai pour la consistance خصنا قلت لك تكون رطبه شويه ماشي قاصحه داكور ولا قصحتنا نزيدوا لها الحليب دائما. نورمالمون ما خصهاش نورمالمون نو اكزاكتومون نورمالمون نو ولكن وي لا حيت احيانا شفتي الاختلاف فين كاين كيكون بون لا كاليتي الطحين تماما فوالا اللي كيشرب كيكون وكاين شرب اكزاكتومون ولكن هنا بلوتو غادي تقدر تزيد شويه الطحين احسن زياده احسن من فوالا بلوتو غتقدر تزيد شويه غير الواحد يزيد شويه بشويه عينو ميزانو لا مي كنوصلوا للقضيه ديال عينك ميزانك سي ديفيسيل خرجنا من اللعبه صافي ياسمين با بلو اوزي دونك عينك ميزانك دونك باش ما تقصحناش لاباد دونك غنزيدو غير شويه ونشوفوا نعركوها عاوتاني ونشوفوا كاسكو سا فا دوني دونك كنخليوها ترتاح واحد ان بو بري 1 اور بحال اللي غتخمر شويه d'accord donc après cette l'étape هادي كنجبدوها et on va mettre de la farine في un plan de travail وكنقطعوا لي بوليت ديالنا ايغال على حساب الحجم اللي بغينا ما نديروهمش كرات يعني نشكلوها كرات سي سا بيان سور دونك كنقطعوهم بعدا موا جيم بيان يوتيليزي في هاد ليتاب هادي كنستعمل الميزان كتعبريهم وي كاريمون لي بول فوالا غادي نعمل باغ اكزومبل شاك بول 20 غرام ولا 25 غرام باش فريمون كيجيو مقادين قياس واحد اكزاكتومون باسكو دي فوا باليد ولا بالعين توجور غادي يجيوك وحده كبيره وحده صغيره دونك من الاحسن si on veut vraiment arriver à un résultat parfait donc on peut utiliser la balance كنعبروا داك لي بتيت بول عاد كنكوروهم d'accord donc كنكوروهم وكنخليوه on va les laisser pousser pendant 1h30 في un endroit شو يكون فريمون قريب للفران ولا شي حاجه ما يكونش فيه الكورون دير من الاحسن داكور دونك كنخليوهم يخمروا اونتر طون كنوجدوا لا غارنيتور ديالنا دونك بالنسبه لا غارنيتور دونك عندنا داك البيضات 4 البيضات مسلوقين اون فا لي زيكرازي بلا فورشيت كنزيدوا عليهم لو طون اي لا مايونيز mayonnaise maison, encore, j'insiste. Non, mais vraiment, j'insiste parce que la mayonnaise maison, ça n'a rien à voir avec la mayonnaise qu'on trouve les commerces. C'est vraiment... Elle a un meilleur goût. Et bien sûr, oui, la brina toujours نحصلوا على واحد النتيجة, c'est-à-dire un bon goût à la fin, il faut... شحال تبقى لنا في الثلاجة المايونيز؟ ما كتبقاش بزاف par contre. Mais bon, par exemple, بيضة ولا جوج غيعطيوك une quantité اللي غتبقى لك, bon, je sais pas, 2-3 jours. Parce que c'est vrai, il n'y a pas d'agent conservateur et tout, donc... voilà, surtout الحاجة اللي فيها البيض. En général, الحاجة اللي فيها البيض, on ne peut pas نحتفظوا بها أكثر من 2 jours au frigo. Donc sinon, il y a des risques d'intoxication et tout. Donc voilà. كنزيدوا عليها, donc on a dit البيض, le thon et la mayonnaise. كنزيدوا عليهم المايس. Alors المايس نقدروا نعملوهم صحاح, comme نقدروا نطحنوهم. D'accord. Si, moi, je préfère نخليهم حبوب. Exactement. Mais on peut les mixer. باش voilà, كتجينا واحد le mélange homogène. فكرة جميلة هذه. Oui, voilà, c'est juste pour oui. حتى هي كيكونوا صفراء كيغيروا اللون. كيغيروا حتى المذاق. Voilà. Mais on peut mettre moitié, donc moitié نطحنوه et moitié نخليوه comme ça. Moi je sais pas, j'aime bien le côté aussi croquant اللي غتلقى في le thon, donc نخليوه شويه صحيح. Donc voilà, donc on réserve la farce ديالنا. OK.
دونك مي كيخمروا لنا داك الخبيزات دونك كنخرجوهم كندهنوهم بداك الصفر د البيض كيطلعوا bien sûr oui ils vont doubler de volume normalement ils vont doubler de volume c'est pour ça donc il عملنا كويرات صغار donc il faut s'attendre à ce que غادي يكبروا شويه plus que غيكبروا en hauteur ولا en largeur غيوسعوا ولا غيتنفخوا ما غيزيدوش يعرضوا غيتنفخوا شويه bien sûr c'est normal parce que la pâte elle se relâche donc شويه donc من كنكوروهم avant de سمح لي واحد l'étape enfin واحد plutôt un point que j'ai pas insisté عليه tout à l'heure هي من كنكوروهم كنعملوهم يخمروا خصنا غير بلا بوم دو لا مان كنجيو et on écrase داك فوالا الفوق ديال داك الكويرات لما يخمروا قبل ما يخمروا قبل لانه ملي كتخبروا الحاجات يقول لك ما تمسهمش نهائي نو دايوغ مين كيخمروا خصهم يكونوا ديجا في لو بلاطو اللي غيدخل الفران سا سي فري سي تري امبورطون في الحاله هذه واحد النقطه مهمه باسكو سي فري انا بدي النهار الاولاني اللي عملتهم في واحد لو بلاطو عاد بغيت نهزهم دونك اون فوا هزيتهم صافي تشو اي دونك ابخي سيتي با اذا من البدايه ديريكتومون فوالا ديريكتومون غادي نعملوا لو بابي سولفيريزي ديالنا اولا اون فا فاريني هذاك الطاوه ديالنا اللي غتدخل الفران وكنعملوا داك لي بتيطا ديالنا ديريكتومون وكنعملوهم يخمروا في البلاصه فين غيكونوا فوالا ديريكتومون في لا بلاك داكور دونك هما كيطيبوا دغيا وعلاش هذيك الضحكه اللي قلتي قبل ما باش سينو كيجيو فريمون بومبي باش كيجيو فريمون شويه خبيزات مكورين ميم مسطحين سينو كيجيو فريمون كيعملوا اون بول بحال اون بريوش فوالا كيجيو بحال اون بريوش دونك الاحسن غير بلا بوم دو لا مان كننزلوهم شويه et les graines on les met à quel moment C'est ça, donc on va mettre le lait avec les œufs pour la dorure et on va saupoudrer de graines avant d'enfourner, juste avant. Voilà, donc et on va les enfourner un four à 180 degrés. الحبوب مع الحليب لا ماشي مع الحليب نو سمح لي دونك جي با ما فسرتش مزيان شي ديزولي دونك مين غيخمروا كنشدوا الحليب ديالنا مع البيض دونك c'est-à-dire les deux jaunes avec les 2 cuillères à soupe de lait donc c'est ce qu'on a laissé pour la dorure كنخلطوهم مزيان كندهنوا السطح ديال داك الخبيزات ديالنا بصفار البيض اكزاكتومون كندهنوه بعد كنرشوا داك لي غرين ديالنا كنرشوهم فوق يعني الكلاسيكي هو صفار البيض صفار البيض اللي كيدهنوا به هذوك الخبيزات صفر وكنعملوا لي غرين سوا سيزام سوا وهذا ضفتي له الحليب هذا ضفنا له الحليب بوغ لا دورور كيجي حسن تماما فوالا c'est ça donc et on va enfourner donc on a dit entre 10 à 15 minutes c'est vraiment c'est vite fait دغيا كيتحمروا كيطيبوا donc c'est rapide Donc voilà, une fois qu'on طيبوهم, on va les laisser tiédir bien sûr, غادي نخليهم يبردوا شويه قبل ما avant de les farcir. Donc كنقطعوهم en tranches, كندخلوا كنعملوا d'abord داك غير نص. قطعوا غير نسحوهم غير شويه. من الأحسن. انا جو بريفير من الاحسن الا قدرنا نخليوهم سيتادير واحد الجهه محلوله واحد الجهه مشدوده سي طون ميو دونك كنحلو كنعملوا لا سالاد ديالنا خاصه اللي عنده الاطفال لاني انا دائما عندي اشكال مع الاولاد لما كيخرج من كتخرج لا فارس هذيك امن فوالا دونك كنحلو غير النص ديالها وكنعملوا لا فارس ديالنا فوالا اي اون فا ديغوستي فري فوالا الصحه والعافيه بيتيت بوشي اكزاكتومون ان بليس فيهم القياس اكزاكتومون وهاد الخبيزات هادو دايوغ نقدروا نستعملوهم بزاف الحاجات باغ اكزومبل بو فير ميم دي برغر عاديين بكفيتا وفرomage اي تو افيك لا دinde fromage on peut jouer ensuite sur les tailles exactement les tailles et même selon les puis aussi la garniture absolument aussi avec les crevettes c'est très bon aussi avec une mayonnaise avec du ketchup mayonnaise c'est très très bon les enfants vont adorer